سلام نيوز، الدنيا وما فيها. الفنانة القديرة الأستاذة هالة صدقي، مليون مبروك التكريم يا فندم. وتقولي إيه للمهرجان المونودراما على التكريم؟ اقول لهم متشكره جدا انكم اخترتوني، واخترتوا معايا الزميل العزيز عبد العزيز مخيون، لان ده فنان قدير جدا، فكنت سعيده بالمشاركه معاه في التكريم. اي تكريم هو تكريم مش حاجه، هو مشوار طويل تعبنا فيه وعملنا فيه اسم، تعبنا قوي عشان نوصل لده، تعبنا حقيقي. وشكرا جدا على اللفتة الجميلة للفنانة الكوميديا الأستاذة سمير غانم على تكريم إهداء تكريمك له. وحضرتك شايفة مستقبل المونودراما في السنين القادمة سواء في مصر أو في الوطن العربي إزاي؟ يعني هو في بقى في درايه وبقى في روايات دلوقتي بتتعمل، يعني ان شاء الله يبقى في عروض اكتر والجمهور يتعرف عليه اكتر، لان خلي بالك في جمهور كتير ما يعرفوش. ايه المسج للمهرجان عايزه توصله للجمهور؟ انشروا المسرح في كل المحافظات، في كل الاقاليم، انشروا المسرح هو ده ابو الفنون، هو ده المتعه الحقيقيه للممثل. حضرتك ايه الاعمال القادمه بقى من هذا المهرجان المشاركه فيه؟ في حاجه مع استاذ تامر محسن واخراج عبد الرحمن الغزولي، ان شاء الله لسه يعني بنقراه، وفي حاجه تانية برضو بقراها، وفي فيلم برضو ان شاء الله. ميرسي جدا لحضرتك.